ورحمة الله تعالى وبركاته. شوفوا يا البنات، حابة ندير مشروع وحابة نشوف شي الموديل اللي ممكن يمشي أكثر، ونتمنى أنكم تساعدوني في الاختيار الحاجة اللي نبدأ نخدمها ونمشي فيها ونربح فيها بلا خسارة وبأقل التكاليف. هذا وأنا راح نبدأ بسم الله. أنا حابة تعاونوني في الاختيار، يا إما نبدأ بفستان ضيق بسيط وأنيق، يا إما بفستان بسيط تاع البنات ما يكلفش حتى في القماش، يا إما ملابس داخلية، يا إما liquette simple. liquette ثاني حابتها simple بأقل قطعة ممكنة من القماش. القماش يكون simple، فصالة تكون simple، couleur تكون صيافي و simple، تلاقي مع السروال، مع البنطلون، مع ال jupe، السيدات الصغار، هكذا حابتها. بالنسبة ثاني للروبا تكون simple هكا تاع البنات الصغار كما قلت لكم، الملابس تاع البنات ممكن حتى تفصل بقايا قطع الفصالة الكبيرة. ملابس داخلية simple ثاني مش مكلفة، وهذه النتيجة النهائية تاع الفستان يكون simple أنيق، حتى الثمن تاعو يكون مليح والقماش تاعو يكون كتان. خيروا معايا وين اللي يمشي من هذو، من فضلكم خيروا معايا وانصحوني est-ce que نفصل هذا ال liquette او يعني نربح في المكثر في ملابس البنات، او فستان بسيط وانيق كيما هكا، او الملابس الداخلية. نتمنى انكم تساعدوني من فضلكم، يعني هذا هو رجاء مني. وين الحاجة الاولى نبدا بها مشروعي باقل التكاليف وتكون مربحة. شكرا لكم مسبقا.